الحمد لله الواجب الوجود، الدائم العطاء والجود، الموجود قبل كل موجود، والصلاة والسلام على الرحمة المهداة سيدنا وحبيبنا وعظيمنا وقائدنا محمد صلى الله عليه وسلم. ملأ العلا بكماله، كشف الدجى بجماله، عظمت جميع خصاله. صلوا عليه وآله. صلى الله عليك يا سيدي يا رسول الله. سائلة من قسنطينة تسأل وتقول: هل يجوز لي أن أطلب الطلاق بسبب الشخير؟ إن زوجي يسخر في الليل وأنا أعجز عن النوم. الله يهديك، الله يهديك يا أختي، الله يهديك. تطلبي الطلاق لأن راجلك يشخر. صبتي راجل، صبتي راجل في وقتنا، وراكي صبتي له عيب زعما يشخر في الليل. روحي بدلي الغرفة، ما ترقديش معاه. بدلي، قعدي في انتي في غرفة هو في غرفة، ما تسمعيش خير ما والو. هذا دليل بل انت. الله يهديك يا أختي، الله يهديك، الله يهديك. هذا رجل يشخر. لو كان قلتي لي خمار نقول لك عاونيه باش يتوب. لو كان قلتي لي زاني نقول لك ما لم يتب روحي وخليه ما تعيشيش معاه، لأن هذا يجيب لك غضب الله ويجيب لك السيدة. لو كان قلتي لي ياكل ربا نقول لك هذه مصيبة عظيمة. لو كان قلتي سراق ولا كذاب ولا ديوت ولا لا يغار على أهله بالك نصيبوا لك زعما راجل يشخر. صبتي يا راجل يشخر كي تهدي. الله يهديك، الله يهديك. بدلي الغرفة، بدلي الغرفة، خليه يقعد وحده وروحي اقعدي في جهة أخرى. خليك من الطلاق، ما تروحيش للمحكمة، وهو عليه أن يعالج. هذه مسألة تعالج الآن. واحد كافر، هذا كافر شفته في واحد الحصة، مرته تشخر، هو في غرفة وهي في غرفة، مزوجين منذ 25 سنة، 25 سنة، وما جاش فيها راسو يروح للمحكمة ويطلق. ولات لكم سهلة المحكمة هذه. ولا يجوز ينطلق خاطر راجل يتكيف، ولا يجوز ينطلق خاطر راجل ما يصليش، ولا يجوز ينطلق خاطر راجل يشخر. يا سبحان الله، يا سبحان الله. حابين يدمروا العائلات كلها.